السلام عليكم حبايبنا، عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله جايبين لكم عربيتين من اكتر العربيات اللي مطلوبه في السوق المصري. احلى عربيتين والطلب عليهم كتير قوي. وفرنا لكم الحمد لله عربيتين بحالات حلوه قوي، طبعا زي ما عودناكم فابريكا بره وجوه بالكامل بدون جرام بوهيه. زي ما احنا شايفين العربيات معانا عربيات حلوه قوي ما شاء الله. عندنا اول حاجه الشارك موديل 2018 فابريكا بره وجوه، فيها مرمى صغيره في الرفرف بس، حاجه بسيطه قوي يعني لا تذكر. كمان معانا تويوتا موديل 21 اول فئه. بنحاول طبعا نوفر الحاجات اللي عدى عليها سنتين ثلاثه، عشان طبعا الاسعار اليومين دول متفاوته، وطبعا راحه في حته فلكيه مش معانا خالص على الكوكب. فبنحاول برضو نقرب الاسعار مع بعض بحيث ان احنا نجيب حالات نادره برضو عداداتها صغيره، لكن اسعارها بتكون قليله جدا عن اسعار الزيرو. ويعتبر العربيه برضو بتنافس في الزيرو، لان العربيه لما تكون ماشيه 30 40 الف كيلو يعتبر برضو مش حاجه مقابل اللي انت بتوفر 100 او 200 او 300 الف جنيه. ده كله طبعا انت بتوفره على حسب حاله العربيه وعلى حسب المواصفات والاوبشن والفئات بتاعه العربيه. فتعالى كده نشوف الحالات بتاعه العربيات اللي معانا دي. طبعا معانا الشارك دي موديل 2018 اعلى فئه توب لاين كامله كل حاجه، وموديل 2018 يعني اخر شكل نزل واخر حاجه تم انتاجها في الشارك. وكمان معانا التويوتا موديل 21 الشكل اللي موجود حاليا، فدي حاجه ممتازه يعني كانك راكب موديل 23. وطبعا احنا بنذكر تاني احنا بنصور النهارده في معرض اوتو وهدان. المعرض ده موجود على طريق شبين اوسنا امام قريه دهب. عندهم طبعا جميع العربيات، وزي ما عودناكم بنجيب الحالات النادره او الحالات اللي ما فيهاش بوهيه نهائي او حاجات بسيطه جدا في البوهيه. طبعا هتتواصلوا معاهم او تتواصلوا من خلال الارقام اللي هسيبها لكم تحت في الديسكريبشن عشان برضو تعرفوا سعر اليوم بتاع العربيه. يلا بينا نبدا في شرح العربيتين عشان ما نضيعش وقت كتير. بسم الله. بسم الله. هنبدا معانا في الشارك موديل 2018. طبعا زي ما حضراتكم شايفين معانا الحاله بتاعتها حاله ممتازه قوي. العربيه دي اخر نسخه نزلت في الشارك موديل 2018 اللي وقف الانتاج بعدها، دي كانت اخر حاجه. طبعا معانا اعلى فئه توب لاين، فتحه سقف مرايات ضم، جنود سبور، حاجه ما شاء الله ممتازه قوي. في كمان عندنا ليدات هنا حوالين الفوج لايت، وعندنا طبعا فوانيس اللي بتكون بالاضاءه LED، وطبعا الاكسدام الدوران. الاكسدام ده نزل من 2017، فطبعا موجود في ال 17 وال 18 بس. فطبعا هنشوف دلوقتي حاله العربيه من الخارج، ما شاء الله حاله ممتازه قوي. هنبص عليها كده في السريع من بره عشان الوقت ما يقفلش علينا. طبعا في كليس انتري، حاجه ممتازه ما شاء الله، مفيش خرابيش طبعا ولا اي حاجه. السبيلر اللي بيميز العربيه القرش، بصمه طبعا في الشنطه، حاجه ممتازه اهو. اهي سمعنا طبعا صوت الشنطه، سمعنا الصوت طبعا، سمعنا الصوت طبعا وهي بتفتح، حاجه ما شاء الله. سنسور بارك خلفي، حاجه محترمه قوي يعني ما شاء الله. تعالى نبص على الجنب التاني كده في السريع، الجنب التاني بتاع العربيه عشان نلحق بس في النور، لان احنا اتاخرنا للاسف في التصوير، عذرا طبعا لو الاضاءه مش واضحه قوي. بسم الله. ازاز كهرباء طبعا، والتحكم في المرايات، الحاجات دي خلاص بقت ستاندر. طاره مالتي فانكشن، طبعا الطاره المعروفه بتاعه القرش، كراسي جلد لونين برضو جميله قوي ما شاء الله. هنبص كمان على العداد بتاع العربيه. طبعا قعده القرش مش محتاجه ان احنا نتكلم عليها، قعدتها محترمه قوي، لما بتبقى قاعد على الكرسي كده تبقى حاجه محترمه. العداد بتاع العربيه 184 الف كيلو. طبعا شكل العدادات الشكل السبور، حاجه ممتازه. عندنا هنا شاشه صغيره حوالي 7 بوصه، المكيف البلاك اللي بيكون موجود حوالين الفتيس وحوالين الكونسول هنا في النص. كمان عندنا الحته دي اللي بتيجي على شكل البيانو بلاك، حاجه محترمه قوي. لكن هنا بيكون مرايات عاديه مش مرايات ذاتيه التعتيم. عندنا طبعا في فتحه سقف، حاجه محترمه ما شاء الله. تعالى كده نبص في السريع على العربيه من الصالون الخلفي. طبعا حاله الصالون الخلفي محترمه قوي، مساند للراس هنا اهي،
ما شاء الله حاله محترمه جدا. تعال نبص بقى على التويوتا موديل 21 اول فئه ونشوف الاوبشن اللي موجود فيها. معانا طبعا العربيه الثانيه تويوتا موديل 21 اول فئه باللون الجميل قوي، اللون المميز، اللون الفراني، حاجه محترمه ما شاء الله. اول فئه لكن عربيه برضو ثابته وجودها، الاعتماديه، الناس اللي بتدور على حاجه فخامه واعتماديه، زيرو اعطال، فتيس محترم، كل حاجه فيها ما شاء الله. عربيه بدون جرام بوهيه، عربيه محترمه قوي موديل 21 بنقدم فيها سعر كويس جدا. هنشوف العربيه كده مع بعض، وبعد كده اللي عايز يعرف الاسعار هيتواصل معانا عشان نقول له السعر. يلا بينا نبص على حاله العربيه كده. طبعا الحاله من بره الشكل العام ما شاء الله حاجه ممتازه قوي، بدون خربوش، بدون جرام بوهيه، ما شاء الله حاجه ممتازه. بص كده في السريع. طبعا اول فيها بتنزل جانت عادي الجنوب سبور. حاله الكاوتش برده ما شاء الله حاله حلوه قوي، والانتاج بتاعه كمان جديد، الانتاج الكاوتش جديد، حاجه محترمه. طبعا زي ما اتفقنا في اشاره في المرايه، بس طبعا زي ما اتفقنا ان لازم تبص على حاله الكاوتش. تعالى كده اما ندخل العربيه ونبص عليها. بسم الله. طبعا هنا 4 ازاز كهرباء والتحكم في المرايات، لكن ما بتكونش فيه مرايات ضم. طبعا العربيه من الداخل ما شاء الله تويوتا طبعا غنيه عن التعريف، فرش قماش، حاجه محترمه ما شاء الله. عندنا طبعا هنا في اطاره مالتي ميديا، اطاره مالتي ميديا، لكن طبعا مفيش مثبت سرعه. العداد بتاع العربيه 51,000 كيلو، يعني عربيه موديل 21 والعداد بتاعها 51,000 كيلو، فحاجه محترمه قوي. عايزين ايه بقى اكتر من كده؟ كاسيت عادي طبعا، مفيش شاشه، انت ممكن تغيره عادي يعني. طبعا هنا عندنا المكيف الاوتوماتيك، في تراكشن كنترول وفي السبورت مود، حاجه برضو محترمه ما شاء الله. يعني العربيه مش فقيره بعوامل الامان. ايرباج ABS، طبعا عارفين ان التويوتا اليابان طبعا ما بيأثروش من موضوع الايرباج وموضوع عوامل الامان بالذات يعني. تعالى ما نبص كده على العربيه من الصالون الخلفي. العربيه طبعا عشان الناس بس ما تقولش ياباني، العربيه طبعا بتكون ياباني ومتقفله في تركيا، عشان الناس بس ايه اللي بتحب يعني تعلق. انا بقول لكم برضو على الموضوع قبل ما تتكلم، وطبعا الكومنت بتاعك على راسي من فوق. عندنا طبعا الحاله بتاعه الصالون الخلفي ما شاء الله زي ما حضراتكم شايفين. عندنا في مساند للراس هنا، لكن ما بيكونش في الكونسول الوسطي. ادي العربيه بشكل عام حاله محترمه قوي ما شاء الله، حاجه كويسه، ربنا يبارك لصاحب النصيب ان شاء الله. طبعا زي ما اتفقنا هنقدم اسعار كويسه جدا في العربيتين، بالذات للعملاء او للناس اللي مشتركين معانا في القناه. بس كده ده كان نهايه الريفيو بتاعنا. يا ريت ما تنساش تعمل لنا لايك للفيديو وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. كان معكم اخوكم محمد عثمان، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.